السلام عليكم، مرحبا بكم في هاد لا دوزيام فيديو تاع يارنام تاع بلود بورن. كيما قلت لكم في لا بريسيدونت فيديو، هاد الخطره في هاد لا فيديو اون فا فيزيتي يارنام. اون فا فير اون فيزيت ابروفوندي. قلت لكم ريكوبيريو ان ايكيبمون خير من هذا اللي انا لابسينو، نطلعوا لي ديغا تاع لارم تاعنا ديجا. تيان او عندي ان ميساج لهنا، ما باش شنو اكسبتي ان كادو ميساجي. Utilisez votre lucidité, sonnez la faveur. Ok. داكور، هادوما سي دي كلوش يعطوهم لكم كي تكونوا تلعبوا اون لين، كي تحبوا ديروا نابل لكش واحد ولا يجي يعاونكم ولا فو فات سوني لا كلوش هادية اللي نصيبوها في الانفونتير تاعنا. هاي ليك كلوش دابل، يجي واحد يعاونكم. وباش سو دير تحاوزوه ولا خلاص ما تسحقوش ولا ديروا هادية سيلونس. هاد لوتي هذا سيلونس. نزيدو نشوفو هذا وشنو. كلوش دو شاسور دو طون جاديس. بون هاد لا كلوش هادية نتوما اوطون نورمال ما تخرجلكمش باسكو ماهوش عندكم لو دي ال سي. كي يكون عندكم لو دي ال سي دو هولد انتر تخرجلكم هاد لا كلوش لهنا تستعملوها في لو دي ال سي. واش راني نخمم واقي نيتيليزي لي زيكو دو سون تاعي باسكو راني نشوف كو عندي 3 فراغمون دو بيير. عندي 4 واقي نقدر نطلع لارم تاعي بلوس 1 فورتيفي ارم. وي نقدر نطلعها بلوس 1. الوغ نيتيليزي لي زيكو دو سون. عندي 3 و سي با اذا يكفوني. انفان جو بونس با يكفوني مي نسيي. وي يكفوني. فوالا هكذا راني طلعت لارم تاعي بلوس 1. دوكا واش ولات دير؟ هاي ولات دير 99 بلوس 9 دو ديغو. فوالا وبلا ما نضيعو الوقت نعاودو نولو ديراكتومون ليغنم. فوالا لهنا عاودنا ولينا ليغنام. واش راح نديرو؟ اون فا ايسيي دو فيزيتي كاع لا زون هادية، اون فا ايسيي دو ريكوبيري كاع لي زيتام اكزيستون في لا زون، و اون فا اكسيليري شويه لو ريتم ماشي كيما في لا فيديو الاولى. الوغ بور كومونسي نحطو على لا غوش. ندخلو داخل الدار هاديك اللي كيديرو هاد لي دو زينمي اللي كاين لهنا. لي ريكوبيريو لي فيول او ماكسيموم في ستوكاج تاعنا باسكو نسحقوهم في لا سويت تاع لو جو. تساوي شنو؟ هاد الخطره ما نطلعوش كيما طلعنا من قبل. لو بوس نخلوه مع لافان كاع نعاودو نولو منو. لو راكو منين جينا لا بروميير فوا كاع. لاستوس كونتر الكلاب هادوما سيكو تضربوهم نتوما الاولين. اذا تضربوا نتوما الاولين تجيبوهم. يكون ضربوهم رابيدمون قبل ما يخرجوا من لي كاش تاعهم. فوالا عندنا كلب تاني منا على لاغوش. لي كروسون. عندنا كلب لهنا وينبح على ام بي ان جي. شوفوا واش تقول لنا. Vous êtes un chasseur, pas vrai? Dans ce cas, vous connaissez un endroit sûr. نقدر تقولها نشوفوا واش تهضر معانا. J'ai entendu dire qu'il y en avait. C'est pas toujours suffisant de s'enfermer. Si vous autres chasseurs, vous vous bougiez un peu les fesses, on n'en serait pas là. Vous avez le devoir de m'aider, vous entendez? Alors, qu'est-ce que vous décidez? Vous allez me le dire, oui ou non? بون اون با دو شوا لازم نقولوا لها نو باسكو ما عندناش ان اندروا وين نبعتوها بور لو مومون. Oui, j'aurais dû m'en douter. Bon à rien. Et plus de respect pour les aînés, vous autres, les étrangers. Vous en fichez pas une, pas vrai? Vous croyez qu'on est tous dingues? Pas vrai? Allez au diable. Je connais vos attrape-nigots. سمحي لنا الحاجه ما با لو شوا. هنا ندخلو دون اون زون جديده. كاين ان بتي باساج سوكري لهنا وين اون فا رونكونطري ان بروميي بي ان جي. بصح قبل ما نروحو لهنا نيليمينيو ان نوفو انمي شويه صامت. هاوليك لهنا بصح دوك تشوفوه ساهل. لو كان نلعبو نتعلمو لو كونتر بيان يجينا ساهل. فوالا غير يرفد يدو
غادي يرفد يدو حبه للدماغ. نريكوبيريو لي فيول 200 نعاودو نطلعو لو راكورسي هذاك سكري. عندكم باك بالك ولا هنا كي تحبطو حبطو بالعقل. فوالا حبطو فوق لا بلاتفورم هادي. نروحو على لا دغوات نكسرو هاد لي باريل ندخلو لهنا. هنايا با دينمي باش نروحو نهضرو مع لو بروميي بي ان جي هدايا إلين لو كوربو. Oh, alors t'es un chasseur? Et un étranger? T'es dans un sacré bourbier. Il a fallu que ça tombe cette nuit. Tiens, en guise de bienvenue, مارك دو شاسور دوك نفهم لكم وشنو هي. prépare-toi au pire. Il ne reste aucun humain. Ce sont des monstres avides de chair à présent. نزيدو نهضرو معاهم. T'es toujours là. Qu'est-ce qui se passe? Un chasseur qui aurait peur de quelques monstres? C'est rien. La peur, c'est ce qui nous différencie de ces monstres. عطاتنا ان برومي ايموت نزيدو نهضرو معاهم. Qu'est-ce que tu fais encore ici? Arrête un peu de trembler dans tes bottes. Un chasseur doit chasser. فوالا الو لا مارك دو شاسور اللي عطاتنا وشنو هي سي هادي هي. ديجا سا سخي بيان تيكيبيوها. عبزو البافي نيميريك تاع البلاي ستيشن تاع لا مانيت بلاي ستيشن تخرج لكم هاد لو طابلو هذا تريونغل شونجي وديروها غير هي. هاد لوبجي هذا كي تكونوا تلعبوا باغ اكزومبل عندي 1400 ايكو 100 لو كان نحب نعاود نولي لو شوندولي تاعي نسيليكسيوني هاد لوبجي باش نعاود نولي سما ناكتيفي لوبجي هذا باش نعاود نولي الاخر لو شوندولي تاعي بلا ما نخسر لي زيكو 100 تاعي. ولي موت اللي عطاتنا ايموت عبزو البافي نيميريك على لا غوش كاع في الكوان يخرجوا لكم لي زيموت هادوما لي جاست هادوما تقدروا تبدلوا لي موت اللي عطاتنا تاع بزو تريونغل هاوليك سكوي لا كاب. فوالا غيان دانتيريسون. الوغ هنايا نحبطو بصح قبل ما نحبطو عندنا دو زيتا ما ريكوبيري. عندنا هذا لهنا وعندنا واحد ان بو بلو لوا لهيها باش ريكوبيريوهم بالك كي تضربوا طيحوا لتحت باسكو طيحوا تموتوا. الوغ نحلو لارم تاعنا اون دو نضربو الاول يطيح ريكوبيريو نيكروسون لهنا نزيدو نضربو الدوزيام بالك بك طيحو مي بصح. فوالا اون فوا ريكوبيري نحبطو هنايا. فوالا نحبطو هنايا. هنايا عندنا ان انمي هنا عندنا سنايبر ان بو بلو لوان راهو لهيها وعندنا نوطر انمي منايا. نروحو نمشو بالعقل. هاد الانمي نديرو له ان باك ستاب نيفو لا باسكو في لازون هادية هادو هما لي زينمي الصامتين. فوالا كي قتلنا الانمي هذا سنايبر جاي يجري هاوليك هنا يتيري نروحو نقتلوه قبل ريكوبيريو هاد الانمي هاد ليتام نروحو السنايبر هاو هنا هاوليك نقتلوه ريكوبيريو لي بال عليه نزيدو نقتلو الانمي هذا اللي راهو منو قبل ما نحبطو لتحتو. نقتلو هاد الانمي هذايا هذا كيف كيف لا ميم تكنيك غادي يرفد يدو ونعطاك جيسيرال. قبل ما نحبطو لتحتا اون فا إليميني كاين دو سنايبر الفوقا وان انمي باش ما يجينيوناش كي نكونو طالعين باسكو نديرو بليزيور الي روتور. هامليك دو سنايبر منا وان انمي او ليها ناكتيفيو على لي سنايبر. اي بان جي مال جيري لا سيتوياسيون معليش نعاودو نوليو ليها رابيدمون. بوري ما درتش كاع في بالي نموت لتما على بالك. بون نروحو لهم دون مانيير اكسيليري
هذا ندوز على هذولو. صوفي دا يجي يجري مورايا بيان سور. بون ما جاش اون سون فو. داكور. شتو لا زون صغيرة رابيدمون نعاود نلحق لهنا. اللي كيدير لينمي هذا رابيدمون. هذا كيف كيف. سنايبر يجي يجري معاه. الفيول 200. شحال يلقوني هاد لي سنايبر هادو ما صامطين. وكشي فيزي وعندهم واحد لا فيزي انكرويابل. ايوي ما فتش الرصاص على هذا. بون معليش نروح ريكوبيري لي زيكوسون تاعي قبل. الوغ عندنا لو بروميي هنايا هو اللي راه عنده لي زيكوسون تاعي. لو مونستر هذاك الكبير ناتيريه يجي يجري وحدو. يفو ميو تجيبوه لهنا. هاهوك. اتاك فيسيرال. فوالا ومن بعدك لو دوزيام سنايبر هذاك يجينا ساهل. فوالا والله فالي فات صا من الاول تجيني بلو ساهله. انا حبيت نصدم لهم ديريكتومون. فوالا ريكوبيريو نيكروسون لهنا. نزيدو ريكوبيريو رصاص لهنا. نعاودو نولو لا بريميير زون هذيك لوين طيحنا لي زيتام هذوك. جيسبر كو ما نسيتوهمش. فوالا ديجا منا تقدروا توبسيرفيو لا زون. عندنا 3 طوبات هنايا وهنا عندنا وحده. اليتام تاعنا راهو هنا. الوغ حنا نطيحو ليها. لو كان نطيحو منا ديجا الطوبه هادي تصدم علينا ديريكتومون. الوغ نحبطو منا ونروحو اللي كيديو طوبات هادوما. قاد لنا طوبه هنايا. فوالا عندنا نيتام. بواني يا لونسي. هاي ديك لقيت لنا ديجا دي بواني نقدرو نتيريوهم. اونفان مواس نقدرو نتيريوهم زوج. ريكوبيريو ليتام اللي طيحناه من الفوق. سي اون سيلونس. سي لا ميم ارم كيما تاعي برك لا سول ديفيرونس تاعها سي كو كي نبدل سلاح. شوفوا كيفاش عامله كي نحلوها. الي بوينتو كي تضربوا لاطاك دي ستوك لاطاك شارجي تاعها. فوالا سكو سا دون دير دي زاتاك دي ستوك. مي لارم تاعنا كي نحلوها دير دي زاتاك اوريزونتال. فوالا مي جو بريفير لارم تاعنا دو لوان. نحطو هنا عندنا 2 غال هنا نقتلوهم. فوالا عندنا لهنا نيتام سافوا دو ديمون. سافوا دو ديمون هذا وشنو هو؟ هاوليك كران دو ديمون اكليري دون لا لوسيديتي. هذا لو كان دوك نوتيليزيه. شوفوا عندي 1 بوين دو لوسيديتي الفوق. لو كان نوتيليزيه يولو عندي 2 بوين. شوفوا فوالا هذا سا دون دو لوسيديتي. صافي عندي 5 بوانيات. نجي منا. سيتي با بريفو كاع نموت في هذيك. نموت لهنا معليش كل عطلة فيها خير. نعاود نولي لهنا كيف كيف. دوكا هاد الخطرة مقبل حبطت صوتيت لهيها. دوكا نصوتي منا نوبسيرفيو لا زون واش كاين. الوغ عندنا
عندنا ليتام تاعنا اللي طيحناه من الفوق او هنا، عندنا طوبة هنايا وعندنا زوج طوبات مليح نورمالمون زوج. فوالا زوج. فوسات لي قاع لحسابات لامور هادية. هادي الأولى. هادوما باي باي. نريكوبيري لهنا اون بيير 200 اون بيير 201 نورمالمون. فوالا بيير 200 زوج. صافي هكذا ما عندي 4 نورمالمون. نعاود نحبط هنا. شفتو شحال من الي روتور دارت في السلوم هذا؟ زوج. هادي يلا دوزيام. الوغ هنا كاين دو شومان ابخوند، سوا تقدرو تجوزو منا مي مزيرة شوية الحالة، مي شنو نقدرو هاي ليك عندنا طريق لهنا، عندنا الوسع صافون. ونجو لهنا. بالك هاد لي كوربو هادوما اذا حطوهم لهنا ماشي في باطل، ديجا عندنا نيتام باك نروحو نجيبوه. هاد لي كوربو لو كان تدناو ليهم يديرو كلش باش يطبعوكم من التحت. الوغ ارما دو مان. حنا اللي طبعناهم. وعندنا ان كاتريام كوربو مخبي هنايا ليك كشراو جايبها لنا. فوالا نزيدو نجو منا. عندنا دو كوربو واحد اخرين مخبيين هنا راهم. وشتو كي كسرت ديجا كان كاين نيتان مخبي، غير كسرت الحطب هذاك عطاوني دو جار دويل. بون سي بون. الو هنايا نصوتي باش ريكوبيري ليتام هذا، نصوتي وحطو غير بالعقل فوق لا بلونشا هادي. فوالا كيف بيير 200 ديغالي. الوغ هادوما لهنا سي دي زينمي ام يبانو ميتين مي هما محيين. هما ساهلين بزاف مي شنو صامتين. عندهم يديهم بزاف طوال. شوفوا كيفاش تقتلوهم. فوالا وتقال بزاف. تعرفوا شنو كيقيسوكم ينقصوا لكم بزاف الدم. اي تبان لكم قاعد واحد، قعدوا لي ثلاثة. فوالا واحد هنا وواحد اخر منه. نسيت نتيري عليه بالموس نشوف اذا نقصلو بزاف. والله غادي ينقص ياك. افيكاس. ريكوبيريو 10 بال. نعمر الدم فيكا حيمد لي الدم. فوالا هنا ما كاين والو، سي با لا بين تدخلو. فوالا صوتينا حبطنا منه يا اخي. عندنا زوج واحد اخرين هنا وعندنا دو كوربو راهم فوق الحطب هذوك اذا كنتو تشوفوا فيهم. لي كوربو هادو مصوطاو. جوري بيان ايمي نوريلكم كيفاش ديروا لهم لي كوربو هادوما. بون هنا كيف ما كاين والو. هنا دخلوا تجروا لهاد هاد الطريقه هادي على دروات نقتلوا هذا. عندنا اون بيير 200 لهنا. فوالا فراغمون بيير 200. دوكا صافا عندنا اون كونتيتي مليحه. شو شحال نقص ليه.
ما تافونسيوش بزاف باسكو كاين دو كوربو عامليك فوق الحطب لي بلونش هادوك الفوق. فوالا باش تحبطوهم فيزيو عليهم وتيريو وحده زوج يحبطو يجريو. ما على باليش اذا راكو تشوفوا لهيها في الفون تاع التونال هذا، وكاين انمي هذا حلوف كبير خنزير كبير، دونك كاين بزاف لي ياتيريوه لهنا يضربوا معاه لهنا. مي لا ميور استيوس اللي تقدروا ديروها اروحوا تجروا عنده، غير ديباس تدخلوا التونال ديماري وتجريو ما تخافوش. يعيط وجوزو على لاغوش. اتاك شارجي باك ستاب اتاك شارجي واحد اخرى يا باك ستاب. على بالي كيفاش قتلتو عيفتكم شويه مي بون معليش لا غالب هادي سي يلزم نقتلوه دو سات مونيال. هنيك خو سون باج دو شاسور راسي. بون هاد الباج هدايا شتو هداك الفوندور اللي في لو غاف دو شاسور دوكا بهاد الباج راح يبيع لنا بلوس دارم. سما لي زارم هادوك اللي عطاوهم لنا من الاول شاقوره والكانفوي هذيك دوك نقدروا نشروهم غراس او باج هدايا. نشوفوا واش عطانا. دو فيول 200. اتونسيون لو بياج لهنا ما تروحوش تجروا قباله باسكو شوفوا كاين الفيد طيحوا تموتوا ديريكت. بال فيو لهنا مع البون هكذا صافي ميديفال صافي. بون الوغ الفوقه كاين دو زينمي وهنا رانا طالعين للبون هذا اللي راهو فوق راسي لهنا. هنا نطلعو باش نحلوها راكورسي. فوالا على سيريت على حبامات باسكو هذيك لا غروند بول دو فو هذيك الوغ والصرا كي جا راح يضربها باش تروح هذا شعل فيها النار. الوغ هذيك النار هي اللي قتلو هي اللي نقصتلو كاع الدم جايح. وكانوا كاين دي زينمي فوق البون هذيك لا بول دو فو قتلتهم كاع عاملين لهنا 200. اسبيرون يمدولناكش حاجه. ابارامون ما مدولنا والو. بون معليش حنا واش نديرو نروحو نديبلوكيو لاسونسور هذا اللي ولا هنا ندخلو فيها ونعاودو نخرجو رابيدمون. فوالا خلوها تطلع ان بو بلو طون نوريلكم هاد لاسونسور وين دينا سي ان راكورسي. ونعاودو نحطو من السلم هذا شوفو وين يدينا هاد السلم. اون جوست في التور هذا ما كان مقبل هنا اللي كان الحلو في اللي في الفون. حنايا دخلنا نجرو جينا مع الطريق هادي دخلنا نجرو قباله لعندو. لو كان طلعنا من السلم لابول هذيك جينا اون فاس ريكوبيريو لي تام. هنا نورمالمون قتلنا كاع لي زينمي معنا ما نخافو. نعاودو نولو منين جينا. نطلعو في السلم هذا و اوليو نعاودو نولو منين جينا. حنا واش نديرو نطلعو من هاد السلم تانيك وسخولو كاع حوايجو. فوالا ندورو على لاغوش بو ريكوبيري ان ايتام. بصح قبل لازم نقتلو هاد لي كوربو. هكا الأذان العيش هذا. الوغ نجو لهنا عندنا انمي او هنا ودايره ولاتي مع الباب هذيك. حنا نبروفيتي ونهضروا مع هذا نشوف شي يقول لنا. Misérable étranger, vous essayez de me faire ouvrir cette porte. Mon Dieu, jusqu'où ira la dépravation? هذا ما كان ربحت لنا العيب. هذا كيف غير تشوفوا انمي داير ما طلعوش حسابكم روحوا مشوا بالعقل. غير تلحقوا موراه اتاك شارجي ديزيكيليبرا باك ستاب.
فوالا ما تعيش كاع روحك معاه. دو فيول 200 نطلعوه في السلم هذا باش نحلوها نوتر راكورسي. هاد البورتاي وهنا نهضروا مع ان بي ان جي سوبر امبورطون. فوالا دوموندينا نقد باش نحوسو على يماها، باباها راح يحوس عليها مي مازال ما دخل. الوغ اسكو نقدروا نعاونوها؟ وي نعاونوها ايفيكتيفمون نقدروا نعاونوها. الوغ تروفي لا. Merci. Maman porte une broche avec des pierres rouges. Une grosse broche. Très belle. Vous la reconnaîtrez. Oh non, j'allais oublier. Si vous trouvez ma maman, donnez-lui cette boîte à musique. فوالا تعطينا اون بواط ا ميوزيك. في لا تروازيام فيديو تاع ياضنا نفهم لكم هاد لا بواط دو ميوزيك واش نديرو بيهم. Une des chansons préférées de papa. Quand papa nous oublie, on la met en marche pour qu'il se souvienne. Maman n'aurait jamais dû partir sans lui. فوالا نعاودو نخرجو لهاد لازون، ما على باليش اذا شفيتو عليها، وين كاين الفواره هاديك وهادوك النساء مهابل فوالا باش تشوفوا لي لازون الي فريمون غوليي بين الي فريمون غوليي. نقتلو هذا باش ما يديرونجيناش ومن بعد فوالا نريكوبيريو ان ايتام لي نسيتو من قبل في لا بروميير فيديو. لي جوست لا نورمالمون نسيتو جاب لها ربي. نشوف فوالا هاوليك هنايا برك نيكروسون. ونطلعوه من هاد الدروج هادو مع الله دروات. لهنا عندنا دو شيان نقتلو الاول ونعاودو نوليو اللور. على نولو اللور باسكو شوفو واش راهو حابط من لهيه. عندنا ان سنايبر دو زينمي بلوس ان شيان وعندنا ان شيان منو ناتيريو نسيو ناتيريو لو شيان. اسبيرون يجي فوالا او جو هكذاك خاصني يعني. نسيو ناتيريو دي زينمي واحد اخرين. دخلت هديت عليه الموس قديم ما مات. فوالا واضح. je vais m'occuper du chien هذا. فوالا ريكوبيري 6 فيول 200 لهنا. اذا عطاو لي 6 ماشي في باطل لي بال هنا. دوك نقول لكم علاش عطاو لي 6. نجو نطلعوهم دروج هادوما. شوفوا على الدروات ما تروحوش كاع على الدروات. عندنا دو لوغارو من هنايا. حنا ندخلو قباله طلعنا من الدروج هادو نجو قباله لهنا ونحطو. ريكوبيريو ليتام. اذا تشفاو في لا بريميير فيديو قلت لكم كاين نيتام وليك الفوق كنا هنايا قلت لكم من بعد ريكوبيريوه. فوالا ريكوبيريو ان فراغمون هنايا مخبي. نزيدو ريكوبيريو ان دوزيام فراغمون هنا نكسرو هادوما بالك وطيحو. نشوف فريمون بورا على الحيط نحبطو هنايا. سيحبطوه فوق هاد لي سيركوي فوالا هكذا باش ما تنقصوش بزاف الدم. ونحبطوه هنايا باش اللي كيديو هاد لينمي. اتاك فيسيرال. لي زاتاك فيسيرال هادو ما يمشوا توليكو معاهم. نزيدو اللي كيديو هذا. كاين واحد اخر منا كيف اللي كيديوه. دوك نرفدو لي زيتا ما تقلقوش.
ما ماتش. فوالا هكذا مات. نروحو ريكوبيريو لي زيتام هادوك. سي دي فيول دو سون نورمالمون. باسكو البروبليم لو كان نطيحو لتحتو شوفو واش كاين، الدنيا معمرة طوبات لتحتو. دونك قبل ما نحبطو من السلم هذا نروحو ريكيبيريو اون بيير دو سون واحد اخرى. هيك لهنا كيف كيف لا مام تكنيك طيحو فوق لا بلونش. نيكروسون. بون الوغ عندنا ان انمي ومخبي هنايا برك ماشي داكو تشوفو فيه. هاوليك هاو فوق راسي هنايا، وعندنا طوباي هنا. سما لو كان نحبطو نروحو عند الانمي الطوبا هادي تجي تقلقنا. الوغ يفو ميو اللي كيديوها هي الاولى. فوالا والانمي هذا ناتيريوه. عنده لابال. طاح لتحت. وي اوكي ما فهمتش كيفاش طاح لتحت مي بون. اوكي لهنا ريكوبيريو ليكيبمون اللي قلت لكم عليه. سي اون تونو دو شاسور. هاد لا تونو هادية الي ريزيستونت مليحة. نحيو كاع لا تونو اللي انا لابسينها ونيكيبيو لا تونو تشاسور. فوالا باش تبدلو بين لي برا و لا بواترين و البونطالون سي بالار 2 و بالال 2. فوالا صافي ستيلي نو شغل لو باك ديلو. تشفاولو الفيلم لو باك ديلو ولا هكذا. بون هنايا لي برافو تحبو تروحو تقتلو هاد الطوبات بالوحدة هكذا سي كيما تحبو نتوما. انا جو في با ماتاردي ا سا باسكو ما كان اوكان ايتام ريكوبيريه برك. جو في اتيري هاد الطوبة الاولانية. فوالا ناتيري هادية باش نطلع الاس في السلم. هيا فوالا مش هكذا نطلع الاس في السلم. شوف شجاو يجريو ولا. فوالا لهنا اون في لو تور تاع لا زون هادية. دوكا يقعد لنا ان سول بروبليم وشنو هو سي لي دو لوغارو هادوك. وي هادوك لي دو لوغارو كاينين تكنيك كيفاش تقتلوهم. سوا تقتلوهم بكوكتيل مولوتوف اللي افيكاس ديجا في الديبي تاع الجو داروا لكم لوغارو هذا كيموت رابيدمون من النار. سما ديك سي اون اسيس عطاوها لكم ديال الديبي. مي حنايا ما نغاسبيوش لي كوكتيل مولوتوف تاعنا باسكو نسحقوهم. مي كاين اون اوتر تكنيك سي فري سي اون تكنيك تاع لي لاش. معليش نستعرف فيو كو سي افيكاس باسكو هما ما يرحموكش. الوغ فيو كو سي افيكاس نوتيليزيوها. واش نديرو نروحو نجريو نيفيتيوهم وندخلو على لاغوش. ادخلو رابيدمون لهنا على لاغوش. اقتلوا لي دو زينمي هادوما اللي من لهنا. فوالا اللي لوغارو نصيبهم من لهنا. هامليك. مي البروبليم سي كو استنى تشوفو هذاك هو يجينيهم باش يجوزو يسم نقتلوه. فوالا نزقيلو باش هكذا يجي. بون كوما من لهنا ضربة ولي اللور. فوالا تقتلهم بالجياحة برك. بون هي تقدر تروح تضربو نورمال باسكو كي تبدا تضرب فيه ما يدير والو. فوالا كي يكونوا زوج سماطة مي كي يكون واحد وحدو صافا سي جيرابل. فوالا الوغ لهنا اون في كاع لا زون تاع يغنم. عندكم باك نزيد نوري لكم حاجة. هذا ما قتلتوش من قبل وهذا كيف ما قتلتوش من قبل. فوالا نوري لكم حاجة وحدة تانيك.
سي اون زون اوفال جايه مدوره. بون حنايا جينا منه، هاو ديك لو شوندولي تاعنا، هاو هنايا هبطنا من هاد الدرج، دخلنا ديراكتومون عند في الدار هادي. مي شنو ما هبطناش كاع منه. الو هنا كاين دو زورغ، زوج دهوصه هادوما ساهلين نقتلوهم. باش نوري لكم واحد لو راكورسي اللي ديبلوكيناه اليوم. فوالا نلعب معاهم كيما نحب. Voilà, il suffit de maîtriser le contre. Les ennemis, il faut savoir que les ennemis كاع تقدروا تكونطريوهم. بون براتيكمون كاع ماشي كاع مي براتيكمون تقدروا تكونطريوهم كاع. ريكوبيريو لي فيول 200 حاجه مليحه نعمرو ماكسيموم في الستوك تاعنا. هذاك لاسونسور اللي ديبلوكيناه من قبل قلت لكم ديبلوكيوها رابيدمون عاودوا خرجوا. هاوليك هنا نصايبوه لهنا. مي نشوفوا في لا بروشين فيديو كي نروحوا نضربوا مع لو دوزيام بوس. فوالا لهنا اون في لو تور تاع يغنم. Un tour une visite approfondie تاع يغنم. جو كروا كو نولي لو راف دو شاسور. تيا نوري لكم واسمها كيفاش تفونكسيوني لا مارك دو شاسور. هاي يعني لهنا بورطون راني قدام لو شوندولي. ندير فوليفو ايفيي وي. شوفوا عندي 6961 ايكو de son. ندير وي. ونروح لو راف دو شاسور باسكو اون في التور جاب لي ربي درت كلش. فوالا نروحو نطلعو لارم تاعنا اون بروميير طون توجور نشوفو لارم نريباريوها ونطلعوها نشوفو كارنام واش يقولنا. Autrefois, cet endroit était un refuge pour les chasseurs, un atelier leur permettant d'améliorer leurs armes et leur chair avec du sang. Nous n'avons plus autant d'outils, mais vous pouvez utiliser tout ce que vous trouverez, même la poupée, si tel est votre désir. فوالا لهنا راه يقول لنا كو لا بوبي هذيك نقدروا نوتيليزيوها باش طلع لنا لي نيفو تاعنا، نيفو دو فورس فيتاليتي اندورونس انسي دو سويت. الو نشوفوا اذا نقدروا نفورتيفيو لارم اوني ا بلس 1 نقدروا نطلعوها بلس 2. فوالا دونك هكذا ميخصونا 5 فراغمون دو بيير 200 باسكو شوفوا راه يدوموندي 8 وحنا عندنا 3 برك. طري بيان. دونك لارم تاعنا هكذا راه هيكا بلس 2. اذا شفيتو من قبل كانت بلس 1 كانت دير 99 دو ديغا. دوكا ولات دير 108 بلس 10 دو ديغا. هاي تطلع نطلعو لو نيفو. Bonjour, brave honorable chasseur. Partez en quête des échos du sang. Je les canaliserai pour vous donner plus de force. Vous allez chasser des monstres. Et je serai avec vous pour soutenir votre morale défaillant. Voilà. هنايا utiliser les échos de son pour augmenter vos statistiques. Ok. Que les échos vous donnent de la force. Laissez-moi approcher. Fermez les yeux. Ah ouais là. Alors, on a vitalité 12, endurance 11, force 15, compétence 9, teinte sanglante. هادو ما teinte sanglante et ésotérisme pour le moment ما نسحقوهمش بزاف، حنا نسحقو هاد ثلاثة بزاف. الوغ بشحال نقدر نطلع نورمالمون؟ نطلع 14 à 15 ندير la vitalité à 15. L'endurance à 12 et la force à 16. شوفوا كي ندير la force à 16 l'attaque تاعي arme تاع la première arme il est 118. لو كان نطلع la force à 16 تولي 120. ولا la dextérité à 10. Non, la force à 16. Voilà. Ok, نكونفيرمي. ديجا رانا نيفو 15 ما باش اسك نقدر نزيد نطلع بان نيفو. لا نشوف اذا عندي لي زيكو de son. Adieu, brave. Puissiez-vous trouver votre valeur dans le monde éveillé. صح. دوك نشوفو نورمالمون عندي لي زيكو de son.
فوالا عندي نطلقهم كاع نطلق كاع لي زيكو سون اللي عم عندي باش نزيد نطلع النيفو تاعي او ماكس. Parce que Doka, il nous reste la troisième vidéo, elle est consacrée simplement les deux boss à la zone. نروحو نضربو مع les deux boss directement. عاملين عندي 5683 écho de son. Bien, Normalement نقدر نطلع mon ب2 chasseur. niveaux. Que désirez-vous? Très bien, Alors, laissez. aïe aïe. Oui, t'as 3 niveaux carrément. Alors, vitalité on est à 15, نديرها نطلع l'endurance 13. La force نطلع vitalité نديرها 17 vitalité carrément. Voilà. ولا non, خلي l'endurance 12, vitalité à 18. Parce que إذا كنتو تشوفوا الفوقة في الوسط في PV راني طلعت من 682 ل 742. لوبجيكتيف تاعي كي نجوز لو فوبور لا كاتدرال لي بوين دو في تاعي يكونوا 1000. 1000 سي اكسيلون. كونفيرمي. تري بيان. فوالا دوكا كيما قلت لكم قعد لنا غير لي دو بوس تاع لا زون تاع يارنام لهنا. نروحو نضربو معاهم مي في لا بروشين فيديو ان شاء الله. ان توكا يعطيكم الصحه اللي تبعتوا لا فيديو هادية. واذا عندكم دي كومونتير خلوا تحت لا فيديو دي كومونتير ونتلاقاو في لا بروشين فيديو لو كومبا اونتر لي دو بوس. فوالا يعطيكم الصحه والسلام عليكم.